كانت الأجواء بأسواق بيروت، والعاصمة أثبتت أنها ما بتقدر تكون إلا رسالة فرح وسلام. بذكرى المولد النبوي الشريف نظمت جمعية طلع البدر علينا بالتعاون مع شركة سوليدير مسيرة استعراضية جالت بشوارع الأسواق على وقع الموسيقى. في عنا بطرابلس مهرجان حيبلش ب 25 افتتاح، عنا 26 27 28 مهرجان بطرابلس، وببيروت مهرجاننا ب 8 و9 و10 كانون الثاني ان شاء الله. انطرونا بلبيال. بتمنى تعم السلام على العالم وكل سنة وانتم بخير وان شاء الله كل عيد وانتم بخير. واليوم الحمد لله العالم عم تعبر عن هيدي السعادة بالزينه وبالاناشيد، والصغار بينبسطوا. لا حلوة هيك مظاهر العيد، انه في عجقه، وان شاء الله يكونوا العالم عم بيشتروا كمان بالاسواق، يكون في حركة. طلع الاطفال قد ما بتستطيع ينطوا ويلعبوا وينطوا من محل لمحل. مبسوطة كثير هون عشان عيد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شجرة عيد الميلاد زينت المدينة وصدى الأناشيد ارتفع بالعاصمة. أكثر من 100 طفل قدروا يزرعوا البسمة بقلوب الحاضرين ويرفعوا عن بيروت مسحة الحزن. فرحة كتير حلوة وعجقة كتير حلوة، وبيروت عم ترجع مثل ما كانت. وقديش حلوة إنه جامعين العيدين السنة، عيد الميلاد وعيد المولد النبوي، إن شاء الله بينعاد على الجميع يا رب. كتير حلو ذكرى المولد، أكيد يعني جمعة للكل، لكل اللبنانية، أكيد ينعاد على المسيحيين كمان عيد الميلاد، ومثل ما شايف كل العالم مع بعضها. يعني ربنا سبحانه وتعالى باعت رسالة يا شعب لبنان اتحدوا، حبوا بلدكم. هذا الشيء بقوينا، يعني بصير كلنا نحتفل مع بعضنا ونقوي بعض. ان شاء الله بينعاد على الجميع وبيكون سنة خير على الكل. كثير حلو، نحن جايين من السفر وجايين نحتفل هون، كثير حلو. أنا بلاقيها حلوة وبحبها بيروت. مزبوط عن جد، وهيك بتحس شيء من جوا ما بعرف ما بتقدر تعبر عنه، بس شيء حلو. أكيد فرحة كبيرة يعني، وهيدي الذكرى لازم كل أهل يذكروا أولادهم فيها. أول شيء نعاد على الجميع بالصحة والخير والعافية، وإن شاء الله كل سنة بتكون أحسن من سنة. حدث كثير حلو والذكرى حلوة، وإن شاء الله على طول بهالأمة. موسى عيد مين يا ماما؟ عيد مين يا ماما؟ رسول الله سيدنا محمد. شو بنقول؟ صلى الله عليه وسلم. بجننوا. لا والله الحمد لله بالعالمين، الله يجعل لكل واحد مثل اولاده. نعمل هريسه ونوزع على الجيران، وانا بطبخ بالبيت حبوب كمان بوزع على الجيران، جاطه جاطه جاطه، وبنكون عايشين مبسوطين كثير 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 مبسوطين. طيب كثير. احلى شيء نعيش هيك فرح بهالاجواء، وان شاء الله بنضلنا هيك على طول مبسوطين.